اليوم غنفضحوا كلشي. وبارك صاحبي، والله الا طيبتونا كل مرة تعبيها تعبيها تعبيها. راه داك النقيطات اللي كنجمعوا راهم تساهل، راه غير كنتحنسروا كنمشيو لذاك التطبيق. بغيتو تعرفوا نتوما كيفاش؟ والله تنوريكم كيفاش. هادو هما النقيطات اللي جمعتها الاخوان، طريقه سهلة مهله. قبل ما نوريكم كيفاش انني جمعت النقيطات، نصيفط واحد التعبئه، كندير رقم التليفون ديالي طبيعة الحال هنايا، وكندير اتصالات لانني انا كنخدم الشبكة اتصالات، وكندير نجمه 3 وكنصيفط، وغادي توصلني التعبئه كاع تقريبا نص ساعة ساعة على حساب كل مرة وفوقاش كتوصل على حساب الضغط. اول حاجة كديروها الاخوان هي كتمشيو Play Store وكتكتبوا نجمه 6، كنفتحوا التطبيق وهذه هي الواجهة ديالو. الطريقة باش كنربح النقيطات الاخوان ساهله مهله. اما الاخوان شوفوا شحال بقات لي، 6180 نقطة. غادي نحاول انني نجمع النقيطات. كنضغطوا على ابداء كسب النقاط، غادي تهبط وغتبرك على شاهد اعلان وكسب 10 النقاط، وغادي يبان لك هذا الاعلان وخصك تفرج له حتى الاخر باش تربح 10 ديال النقاط. بعد 5 ديال الثواني كتكون ربحتي نقيطات ومبروك عليك. وانتم كما كتشوفوا هما النقيطات زادوا لي، وانتم شفتوا على عينكم، باش المرة الجاية حتى شي واحد ما يقول لي صيفط لك تعبئة ولا شي حاجة.